مرثية ممدوح الشعلان. من قصيدة الرثاء، هذه الأبيات اللي قالها الشاعر عواد بن شبيبة بعد ما انقتل الشيخ ممدوح بن سطام الشعلان بحد المعارك في وادي السطيحة. وفي القصيدة أبيات من الحكمة، ومنها البيت اللي يقول فيه يوصف ممدوح: شيخ الشيوخ اللي الربعة منيحة، ما هو من اللي شيخته بس للروح. ويبين فيه أن الشيخ الحقيقي هو اللي يكون خادم الربعة وساعي في مصالحهم، ما هو اللي يسعى لمصلحته الخاصة ويحسب الشيخة وجاهه ومنصب. هذه قصيدة عواد. يا عين كفي دمعتك يا قميحة، ما عاد لك من باقي السهر مصلوح. برق يلوح وشاق عيني لميحة، بخشوم غر مبسمة بس له ضوح. عسى الحياة يسقي جناب السطيحة، يسقي شغايا وادي فيه ممدوح. شيخ الشيوخ اللي الربعة منيحة، ما هو من اللي شيخته بس للروح. شيخ الشيوخ اللي الربعة منيحة، ما هو من اللي شيخته بس للروح. مجرب كل سمع في مديحة، اللي الجمعات الطوابير ذابوح. مضاربه بهل السبايا مبيحة، من غالطه بالطيب غادي ومفضوح. عزي المن مثلي همومه مشيحة، وقلبه على سردال الأبطال مجروح. القلب عيا لا يطيع النصيحة، جاوبت قمرية الحمايم على النوح. ليتي حضرت الشيخ وانطح نطيحة، أو ليتني مع ذبحة الشيخ مذبوح.